بسم الله. السلام عليكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. اليوم سيت شامية تاع ام وليد غيرتني، رحت جبت السني تاعها وجيت نسييها ان شاء الله معكم. درت كاس غير ربع، بديت بالشربات، كاس غير ربع سكر كيما دارت هي، وكاس غير ربع ماء زهر. شريت كيما هي دارت ودرت باش ننقلها لكم. هاكا، ودرت 3 عبارات ماء غير كيما هكا، كاس غير ربع، كاس غير ربع، كاس غير ربع تاع ماء. وهذا الكاس يرفد كيما كاس ام وليد، نفس العبر normalement، غير كيفاه ماشي كبيرة. نقصت شوية هنا، زيدت نقصت. ان شاء الله تكونوا بخير مع رمضان، مع الصيام. كيف فوتوا النهار الاول؟ ان شاء الله بخير. وجبت ال moule كيما هي دارت ودهنته بالسمن، دهنته مليح هاك. اليوم وصفة منقولة عجبتني، بغيت نسيها والله. اقتصادية ما فيها والو، غير السكر والسميد، هذا ما كان. واستعملت هذا السميد مولا اللي انا عوايد نستعمله، يعجبني في الشامية يخرج لي شباب. درت 2 كيسان. ذكر الله اخواتي، ذكر الله. انا في الايام هادو والله لا، الحمد لله اللي ربي لحقنا. 2 كيسان سميد هكا مولا، ها القرو. واستعملت كاس سكر وربع الكاس، كاس وربع. انا عوايد ندير غير هذيك الشامية تاع الحليب ولا البن اللي يقولها انا ندير الحليب فيها normal. اللبن هذيك تخرج لي شابه الحق والله لا تخرج علام، كنت معتمدتها غير هي. ودرت قرصة ملح، وان شاء الله هذه لا عجبتني نولي نديرها معاكم. دوك تشوفوها معايا في التالي، شوفوا النتيجة النهائية. هي دارت ال vanille، انا درت مازهر. انا عجبني ال goût تاع مازهر في الشامية بزاف، ثم استعملت مازهر خير. ودرت مازهر كما قالت، ربع الكاس مازهر. وربع الكاس الباقي درته ماء، والربع تاع الكاس تخليه خاوي هاكا. الاولى حركت السميد مع السكر باش يتجانسوا مع بعضهم. هاكا حتى تخلطوا مليح. وزدت الماء، الماء زيديه ضربه واحدة normal، تشعبر ما يتعجن ما والو، هو يجي هكا. زدته ضربه واحدة وقعدت نخلط فيه حتى السكر حسيته شغل داب في يدي هاكا. هاكا تجيك شغل سائله شوية، بصح من بعد تحكم روحها. وكبيتها في المول. وما تريح ما والو، direct نطيبوها. اللهم صل على سيدنا محمد، صلوا على النبي. سقمت لها الوجه تاعها، تسقمت لي بسهولة. من بعد ذوبت السمن ودرتها من فوق هكا بلا ما خسرت لها وجهها، غير بشوية هكا دهنتها. وهذا ال moule مليح في رمضان غير شوية باش الواحد ما يكثرش الحلو، ولا درنا سني كبير نقعدو متعافرين معاه غير كملناه. عفوا. هكا دهنتها مليح تولي تلمع هكا، ما درت فيها لا لوز لا والو، ما كاش عندي. اللي يبغي يدير اللوز ولا فارسيها ولا يديرو. ومن داك هاد ال moule يسيل درت لها انا تاني من تحت هكا، درت لها سني من تحت باش من الكوشة ما تسيلش عليها ونحصلوا فيها. وحتى تحمر bien من تحت شعلت عليه من فوق، دوك تشوفوا حتى ربي ما نقدي هكا. وسقيتها بالشربات يكون بارد هكا. وعلى سقيتها على جوج خطرات، خليتها يريح شوية هكا شرب، وعاود دخلته للفرن كان ساخن وخليتها برد عليه. من برد تما دخلتها للثلاجه باش يبرد مليح. ريحته شابه تاع برا. وبعد ما تشرب في الليل جيت نقصه معاكم ونشوف النتيجة ان شاء الله. طري مليح في القصة يبان شباب، ها حتى في المغرف يبان العسل كي شغل متكرمل. الحبة الأولى تخسر c'est normal. هاي لا قصيتها بصح نتيجة رائعة رائعة جدا، اقتصادي وما فيه والو وبنين بزاف، فيه ال goût تاع برا اللي زعما تبغي تجربه غير تجربه. كان عندها الحق مليح شباب. اول مرة استعملت الوصفة تاعها ونجحت علامة والله. لا موالفه نستعمل وصفاتها، موالفه ناجحين الله يبارك. شوله هادي اول مرة، هادي خطره اللي رحت شريت السني باش نديرها. السني مشي غالي متواجد، حق بنينه والله، وطريه ومعسله وناجحة. ان شاء الله نتوما تاني تجربوها وتنجح معاكم. كانت هذه اول وصفه من وصفاتي المنقولة، هذه ماشي وصفاتي في سيدنا رمضان في الشهر الكريم ان شاء الله. هذه اول وصفه بديتها معكم، مع كنت مريضه ما كنتش ندير وصفات. اي ان شاء الله تعجبكم وتسيوها، راني جربتها وعجبتني. وصحة رمضانكم وصحة سحوركم، والسلام عليكم.